فيديو اليوم موجه لإلك إذا عم تدور على إرشاد وتوجيه حقيقي لهيدا الأسبوع. إذا حابب تعرف هالأسبوع لوين أخدك وكيف لازم تتصرف بذكاء، تابع معي القراءة للأخير لتشوف الأجوبة الصريحة. أول كرت طلع معي هو ال Strength، القوة، البداية قوية مبشرة بالخير، وهيدا كرت بيقلك إنك عم تبلشي الأسبوع بطاقة سيطرة وثقة عالية بالنفس، وعندك القدرة هلأ لتروضي أي مشكلة أو تحدي عم يواجهك. Knight of Swords، هي طاقة مباشرة بعد طاقة القوة والسيطرة، بتدخل طاقة سريعة كتير وحاسمة. هيدا الكرت بيعني إنك هالأسبوع ما عندك وقت للمجاوبات أو المماطلة. كرت The Lover، تتويج لطاقة الحسم. كرت العشاق بحطك قدام خيار مصيري أو مفترق طرق مهم. هيدا خيار ممكن يكون شراكة، عمل جديد، أو قرار عاطفي كبير، أو حتى خيار بخص مبادئك وقيمك الشخصية. يعني الكرت بيبشرك بانسجام وتناغم، بيوجهك انك تعمل توازن حقيقي بين العقل والقلب قبل اي قرار مهم بحياتك، لان نتائجه رح تكون طويلة المدى. كرت 3 of Pentacles، بعد ما حسمتي وقررتي الكروت عم تاخدك للجانب العملي والتنفيذ على أرض الواقع. هيدا كرت ممتاز للشغل والمهنة، بيقلك إنه هيدا الأسبوع هو وقت البناء والتعاون وتبادل الخبرات مع ناس بتوثقي فيهم. إذا عندك مشروع أو فكرة بلشي رتبي خطواتها الأساسية والتزمي بالعمل الجماعي. أما ال Seven of Cups، هون الكروت عم تدخل على الجانب النفسي والتحذيري. هيدا كرت بفرجي إنك بالرغم من كل القوة والشغل في جواتك حالة من التشتت أو الحيرة بين خيارات وأفكار كتير، ممكن عم ترسمي أحلام يقظة. ال Six of Cups، بنختم السحبة بكرت عاطفي بامتياز بيشرح سبب التشتت الأخير، طاقة الحنين للماضي أو التفكير بأشخاص وذكريات قديمة أو مواقف سابقة عم ترجع تطلع على السطح. هالأسبوع الماضي فيه طاقة حلوة وأمان، بس الإرشاد الأساسي إلك إنك تاخدي الدروس الإيجابية من ماضيكي وتسامحي وتستخدمي هيدا الدفع لحتى يدعمك بمسيرتك الحالية بدون ما تخليه يشدك لورا. يعني انتي قوية ومسيطرة، خدي قراراتك بسرعة وذكاء، واختاري الشراكات والخيارات اللي بتشبه روحك وقيمك. أما على الصعيد العملي ركزي على البناء والخيارات والتعاون عفوا، وقطعي حبال التشتت والخيارات الوهمية، ولا تخلي الحنين للماضي يوقفك بمكانك، خليه يدفعك لتكملي طريقك بكل ثقة. هاي كانت قراءتنا لليوم، بشوفكن بفيديو جديد وطاقة جديدة، وبتمنى تعملوا لي follow و like و share للفيديو لحتى يوصل لأكبر عدد ممكن، ويعني وتكبر القناة بدعمكن لإلي، لأنه فيكن بستمر ولولاكن ما بكمل بهي القراءات. بتمنى الدعم منكن. شكرا.